السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهارده ان شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة. غرزتنا النهارده لعمل بلوزة او شال مستطيل او كوفية او بلوفر او كارديجان، يعني اي حاجة تقدري تعمليها بغرزتنا النهارده سهلة جدا وبسيطة. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهارده هي طبعا بتديني شكل الدوائر بشكل جديد جميل جدا وسهل وبسيط في نفس الوقت، وان شاء الله نعمل منها بلوزة في الفترة اللي جاية بإذن الله. عدد سلاسل البداية بيكون مضاعفات رقم 5، وبعد ما بنضاعف رقم 5 أكتر من مرة بزود سلسلة واحدة بس وبعديهم طبعا، بس السلسلة دي بتكون من العدد اللي بشتغل عليه. بعد كده برتفع 3 سلاسل، ولكن دول بيكونوا ارتفاع للغرزة الأولى بتاعتي وهي غرزة العمود بلفة. طيب ايه الغرز اللي بنشتغل بيها في غرزتنا النهارده؟ بشتغل بغرزة السلسلة، بغرزة الحشو، بغرزة العمود بلفة، علشان نقدر نكون طبعا الشكل بتاعنا. وكمان بنضيف غرزة العمود بلفتين بتبقى على جوانب الشغل في اليمين واليسار بالنسبة لبعض السطور عندنا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية كده هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. انت تقدري تشتغلي بصوف بقطن بأي نوع خيط انت حابة طبعا تشتغلي بيه او متوفر عندك. هنسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل دوت. هدخل داخل الحلقة، هلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان ابتدي اكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5. ارجع تاني 1 2 3 4 5. نرجع تاني 1 2 3 4 5، وهكذا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. نقدر نشتغلها بخيوط سادة، نقدر نشتغلها بخيوط شنجاه ملونة، بتكون حلوة جدا وجميلة. وعلى فكرة بتكون تحفة بالخيوط الشنجاه. لو عندك مثلا بقايا خيوط، مثلا لو هنقول مثلا نص شلة من كل لون، ممكن تشتغليهم على فكرة، تعملي منهم كوفية او شال مستطيل وتكوني كل الالوان. بس طبعا لازم تكون الوان متناسقه مع بعضها، وتعملي عمل منهم حلو جدا وجميل ببقايا الخيوط بتاعتك، يعني تقدري تدخلي فيها اكتر من لون. بعد طبعا ما ارتفعنا مضاعفات رقم 5 بزود سلسلة واحدة بس، هي بتكون تكملة العدد بتاعي. اما بعد كده برتفع ايه؟ برتفع 1 2 3، وبعتبره اول عمود بلفة موجود معايا، لان اول سطر بشتغله بغرزة العمود بلفة. وكل عمود يعني مثلا في البداية بيكون عندي عمودين، وبعد كده سلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وهكذا. في النهاية برضك بيكون عندي 2 عمود بلفة. طيب بسيب بقى كام سلسلة؟ 1 2 3 4. طب ليه سبتي رقم 4؟ لان هي اللي انا ارتفعت من فوقيها اول عمود بلفة، اذا اشتغلت فيها فمش هشتغل فيها تاني. بروح بقى للغرزة رقم 5. انا عندي طبعا في حلقة امامية الفرونت لوب والباك لوب الحلقة الخلفية. بدخل بشتغل في الحلقة الخلفية اللي هي الباك لوب. بروح اشتغل غرزة عمود بلفة، يعني انا بعتبر الثلاث سلاسل دول عمود بلفة، واروح بقى ايه الرقم 4 طبعا هي اللي فوقيها العمود الاول. بروح لرقم 5 واشتغل عمود بلفة طبيعي. احنا طبعا هنا لسه ما اشتغلناش، بيكون معايا على الابره حلقه. ازاي بنشتغل بقى العمود بلفه؟ بلف الخيط على الابره لفه واحده، لانه عمود بلفه واحده. كده بقى معايا الحلقه الاساسيه واللفه اللي لفيناها بقى حلقتين. بدخل في الحلقه او السلسله رقم 5 في الباك لوب الحلقه الخلفيه، الف الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج من حلقتين. اصبح كده احنا اشتغلنا ايه؟ 1 2 عمود. بعد منهم هاخد سلسلتين 1 2 والف الخيط على الابره تاني. هسيب من تحت زي ما اخدت من فوق 2 سلسلتين، بسيب 1 2 وبروح لرقم 3 في الحلقه الخلفيه، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. بكده بكون عملت العمود الاول بعد السلسلتين اللي سبناه. هروح اعمل كمان عمود في الغرزه اللي بعدها، يبقى كده 2، وكمان غرزه عمود بلفه في السلسله رقم 3 اللي بعدها زي ما احنا شايفين. اصبح دلوقتي بعد 3 عمود بلفه باخد سلسلتين 1 2، هلف الخيط على الابره وبسيب 1 2 وبروح اشتغل 1 2 3 غرزه عمود بلفه زي دي بالظبط. وبفضل اخد سلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وكل سلسلتين باخدهم من فوق بسيب زيهم سلسلتين من تحت. هكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقه وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما اخدت سلسلتين من فوق، هسيب 1 2، وفي النهايه اتبقى لي فراغين زي الاول بالظبط، اشتغل فوقيهم 2 عمود بلفه، فوق كل فراغ منهم عمود. 1 2. طيب كده خلاص خلص الراوند الاول بتاعي زي ما احنا شايفين. طريقه سهله جدا وبسيطه ما فيهوش اي صعوبه.
طيب السطر التاني بيكون ايه؟ برتفع سلسله واحده بس، وبتكون ارتفاع غرزه الحشو. بلف شغل الناحيه التانيه. لما باجي اشتغل في الراوند التاني بشتغل فين؟ بشتغل عند الفراغات اللي احنا شايفينها دي وتحت السلسلتين او من فوق السلسلتين. باجي عند اول غرزه بشتغل غرزه حشو. ازاي بنشتغلها؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل الفراغ بتاعي تحت حرف الفي، الف الخيط واخرج معايا كده حلقتين، بلف الخيط واخرج من الاتنين، واحد اتنين. بالشكل دوت كده اشتغلنا ايه؟ اشتغلت غرزة حشو في بداية السطر بتاعي، وفي نهاية السطر بردك في ثالث سلسلة ارتفاع. بالنسبة لهنا واحد اتنين تلاتة، او احنا طبعا بنسيب رقم 4 كمان، يبقى هنعد واحد اتنين تلاتة، رقم 4 بدخل اللي هي اول واحدة بالنسبة لي هنا، بدخل وبشتغل عليها غرزة حشو بردك زي ما ابتدي بغرزة حشو بختم بغرزة حشو مباشرة. هسيب بقى العمود رقم 2 مش هشتغل فيه، عندي هنا سلسلتين بنزل من تحتهم وبشتغل فوقيهم 5 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. يبقى هلف الخيط على الابرة وهنزل من تحت السلاسل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين كده عمود تاني في نفس الفراغ، اتنين تاني في نفس الفراغ، تلاتة تاني في نفس الفراغ، أربعة، خمسة. بعد ما خلصت 5 غرزة عمود بلفة هلاقي عندي تحت ايه؟ واحد اتنين تلاتة. هسيب العمود الاول وهسيب العمود الاخير، وهاجي هنا في المنتصف عند العمود اللي في المنتصف وهشغل غرزة حشو. هرجع تاني الف الخيط، هسيب بقى العمود دوت زي ما قلنا، وهروح لسلسلتين اشتغل كمان 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. والسطر بتاعي كله بيكون كده 5 عمود حشو، 5 عمود حشو، 5 عمود حشو. مكان ال5 عمود فوق السلسلتين، مكان الحشو فوق العمود اللي في الوسط الاوسط ده. ده واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة. بعد ما اشتغلت 5 عمود بنسيب أول عمود وآخر عمود، وباجي في المنتصف هنا بدخل وبشغل سنجل كروشيه يعني غرزة حشو، وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين ان فوق السلسلتين بعمل 5 عمود، وفوق العمود اللي في المنتصف حشو، وهكذا طبعا لغاية نهاية الراوند بتاعي. هيقابلني سلسلتين بشتغل فوقيهم 5 عمود، وبروح للسلسلة الأولى هنا من السلاسل اللي هي طبعا في الفوق دي، لكن من تحت بعد واحد اتنين تلاتة، رقم 4 بدخل في الحلقتين. الحلقة طبعا اللي هي طبعا زي ما احنا شايفين بصوا كأني بدخل في حرف في، الحلقة الأمامية والخلفية للسلسلة الأخيرة اللي هي رقم 4، وبعمل غرزة حشو. هكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة وارجع. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص قفلت السطر بتاعي زي ما احنا شايفين في رابع سلسلة ارتفاع. بالشكل دوت خلص الراوند رقم 2. غرزتنا هي تكرار ل4 سطور، السطر الاول والتاني والتالت والرابع 4 سطور تكرار لغايه ما توصلي طبعا لنهايه الشغل بتاعك. بعد ما بتخلصي الشغل بتاعك، لو انتي مثلا بتبتدي بلوزه وابتديتي بالشكل ده، الشكل من هنا صح، احنا ممكن بعد ما بتخلص البلوزه بتاعتنا بنيجي بقى من الناحيه دي اهو، وبتكرري السطر رقم 2، يعني بتشبكي الخيط من هنا وتشغلي غرزة حشو، ترجعي هنا 5 غرزة عمود حشو، 5 عمود حشو، 5 عمود حشو، وهكذا. بيبقى الشكل معاكي بيديكي شكل الفستونات دي كده من تحت زيها هي من فوق، بتكون شكلها حلو جدا وجميل. وبيكون طبعا ايه بتختمي البلوزه بتاعتك او اي حاجه طبعا الكوفيه او الشال بنفس الغرزه، بس تكرار السطر رقم 2 يا بنات. السطر ده برتفع كام سلسلة؟ برتفع 5 سلسلة. اول 4 سلاسل منهم بيكونوا ارتفاع غرزة العمود ب2 لفة، والسلسلة رقم 5 بتكون المسافة ما بين العمود الاول والمكان اللي هروح اشتغل فيه. هرتفع بسم الله كده 1 2 3 4 كده، دول عمود ب2 لفة، ورقم 5 المسافة ما بين العمود الاول والمسافة المكان اللي هشتغل فيه. طيب احنا اشتغلنا ال5 سلسلة فوق غرزة الحشو. عندي هنا بيقابلني طبعا قبل الحشو اللي بعدها بيقابلني كام عمود؟ 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين. هسيب اول عمود واخر عمود والثلاث اعمدة اللي في النص هروح اشتغل عليهم ايه؟ هروح اشتغل عليهم 3 عمود بلفة زيهم بالظبط. هلف الخيط، هسيب اول غرزة واروح لتاني غرزة اشتغل عمود بلفة، ده 1، والغرزة اللي بعدها كمان عمود بلفة 2، والغرزة اللي بعدها كمان عمود بلفة، يبقى كده 3. هاخد سلسلتين 1 2، وهروح فين؟ هسيب طبعا العمود الاخير هنا بنسيب الحشو، بسيب اول عمود من ال5 اللي بعدهم. انا عندي طبعا 1 2 3 4 5.
احنا طبعا سيبنا الاخير من هنا من المجموعة دي، وسبت الحشو اللي بعده، سيب الاول والاخير من هنا بردك. يبقى هنا هسيب احنا كده سيبنا ايه، 1 2 3. واحنا قلنا طبعا هم عبارة عن ايه التلاتة، اللي هو الاخير من هنا والحشو الاول من هنا. اروح بقى للرقم 4 واشتغل عمود بلفة كده، 1 2 3. اخد سلسلتين، 1 2، وهروح فين يا بنات؟ هنعد بقى 1 2 3، وفي رقم 4 هدخل واشتغل عمود وعمود وعمود في الغرز اللي بعدها. والسطر بتاعي كله بيكون عبارة عن 3 عمود على ال3 اعمدة اللي في المنتصف، سلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وفي النهاية خالص برتفع سلسلة واحدة بس قبل الفراغ طبعا، اللي هو قبل ما اروح اشتغل اخر غرزة. باخد سلسلة بعد اخر 3 عمود هنشغلهم، باخد سلسلة وبروح اشتغل في الغرزة طبعا اللي تحت خالص غرزة عمود ب2 لفة. هكمل الاعمدة بتاعتي كلها وهرجع لكم في السلسلة والعمود ب2 لفة نشتغلوا مع بعض. رجعت لكم تاني كده بعد ما خلصت اخر 3 عمود بلفة، باخد سلسلة واحدة بس زي البداية بالظبط. احنا فوق في البداية اشتغلنا 5 سلسلة، اول 4 منهم كان عمود ب2 لفة وسلسلة واحدة بس مسافة ما بين المكان اللي اشتغلت فيه والمكان الاول. هلف بقى الخيط على الابره مرتين، لان انا بشتغل في النهايه عمود ب2 لفه. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف 1 2، لانه ده عمود ب2 لفه جاي من اسمه، بقى معايا 3 حلقات. هنسيب طبعا عندنا هنا السلسله العمود اللي هو الاخير، واروح فوق غرزه الحشو جاي كيرف مايل ناخد بالنا منها، الف الخيط واخرج. معايا 4 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم. يبقى بالشكل دوت اشتغلت غرزة عمود ب2 لفة وقبل منه سلسلة زي بالظبط ما اشتغلت في البداية عمود ب2 لفة وسلسلة. طيب السطر اللي جاي بيكون عندي الشغل عبارة عن ايه؟ عبارة عن 1 2 3 سلسلة بيكونوا عبارة عن عمود بلفة. بلف شغلي الناحية التانية، هلاقي هنا سلسلة اللي احنا كنا واخدينها مسافة يا بنات، هشتغل فوقيها كمان 2 عمود بلفة كده، 1 2. اصبح المجموعة معايا في البداية كده 3 غرزة عمود بلفة اولهم 3 سلاسل. بعد ما اشتغلت 3 غرزة عمود بلفة عندي هنا 3 اعمدة، هسيب اول واحد واخر واحد وهاجي في النص هنا هشغل غرزة حشو بالشكل ده. ارجع هروح فين يا بنات؟ هلاقي السلسلتين هكرر فوقيهم 5 غرزة عمود بلفة كده، 1 2 3 4 5. بعد ما اشتغلت 5 غرزة عمود هسيب اول عمود واخر عمود وهاجي هنا في المنتصف بعمل غرزة حشو. بكرر بقى السطر بتاعي كله، فوق كل سلسلتين بيكون عندي 5 عمود، وبعد كده بعمل حشو في المنتصف في الاعمدة اللي تحت دي، 5 عمود حشو 5 عمود حشو 5 عمود حشو، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. في نهاية الراوند هنبص الاقي السلسلة طبعا اللي بعد يعني بعد ما بعمل حشو هنا سنجل كروشيه هنا، باجي على السلسلة دي اللي هي رقم 5 من تحت. من تحت طبعا بعد 1 2 3 4 5، في رقم 5 بشتغل 3 عمود 2 عمود بلفة، وفي رقم 4 بشتغل 1 عمود بلفة بس. هكمل بقى السطر بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني. احنا كده بعد ما عملنا الحشو الاخيرة بلف الخيط طبعا، وعندي السلسلة الاولى هنا بدخل اشتغل فوقيها 2 عمود بلفة كده، 1 او من تحت كده على طول 2، وعندي بقى هنا 1 2 3، في رقم 4 بدخل وبقفل باخر عمود بلفة موجود عندي. طيب كده خلصنا السطور الاربعة اللي هي 1 2 3 4. هرجع تاني في السطر اللي جاي هكرر السطر رقم 1 واللي بعده رقم 2 واللي بعده رقم 3 واللي بعده رقم 4 بنفس الطريقة. طيب احنا طبعا تحت كنا شغالين على سلاسل، عايزين نعرف في السطر دوت هنكرر طبعا رقم 1 ازاي. هرتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين. هروح اشتغل ايه؟ هشتغل فوق اول، طبعا اول عمود اشتغلت فوقيه هروح فوق اول عمود يعني تاني عمود بالنسبه لي اهو، هروح اشتغل كمان عمود وهاخد سلسلتين 1 2. هنسيب ايه بقى يا بنات؟ هسيب العمود الثالث والحشو والعمود الاول واروح فوق ال3 اعمده دول اشتغل 3 عمود بلفه، يعني 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين لغايه ما بخلص الراوند بتاعي. وبكده بنكون عرفنا كمان اشتغلنا الاعمده بتاعتنا فين ومكان السلسلتين بيكون بتوعي فين زي ما احنا شايفين. 1 2
بسيب طبعا العمود دوت وسط الحشو والعمود الاول، وبروح اشتغل 3 عمود بلفة فوق ال3 عمود بلفة اللي في الوسط كده. 1 2 3 وهكذا طبعا لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. بشتغل 2 عمود بلفة فوق اخر 2 عمود بلفة. بصوا بقى الغرزة بتاعتنا بشكل الدوائر بطريقة جميلة جدا، متداخلة بطريقة حلوة جدا. تعملي منها اسهل بلوزة. على فكرة البلوزة بتاعتها لما بنعملها ما بنعملهاش حردات فقط، بس مكان الرقبة بتاعتنا يعني بتكون جاية بالطول كده من فوق لتحت، الوش والظهر مع بعض. يعني ممكن تشغليها كلها قطعة واحدة مقفولة، وممكن تعمليها قطعتين وتشبكيهم في بعض. ومن فوق بس بنعمل الياقة اللي هي سوري دوران الرقبة بتاعتنا، وبنخيط الأكمام، وبعد كده بنبتدي نشتغل بنخيط الأكتاف، وبعد كده بنبتدي نشتغل الأكمام بتاعتنا. بتكون في منتهى البساطة والسهولة. هبتدي بقى زي ما احنا شايفين غرزتنا ايه اللي بنكرره. بنكرر 1 2 3 4، بعد كده 1 2 3 4 وهكذا طبعا لغاية ما بتوصلي لنهاية الشغل بتاعك. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، وحبيت ان احنا نشرحها مع بعض عشان ان شاء الله نطبق مع بعض منها بلوزة حلوة. اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.